السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي في الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحة لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. حصة جديدة في القناة ديالي، كنتمنى هذا الدرس انه يعجبكم. بالنسبة اليوم غادي ندير لكم الدرس ديال هاد البياسة هادي اللي هي انواع ديال الخياطات، كيفاش نتعلموا الخياطات. هنا عندنا لوغلي، الطريقة الصحيحة ديال لوغلي. هنايا الخياطة ديال الماكينة باليد مع السرجي حتى هو. هي الخياطه ديال الماكينه باليد هي درناها هنايا، كنديروها هنايا. هانتوما الخياطه بحال الماكينه. وكيفاش كنديروا السرجي حتى هو باليد. هذه الخياطه كنقولوا لها الخياطه المدفونه. هذه الخياطه ديال الجين، كدار في السراول ديال الجين. اذا على بركه الله، اش غنحتاجوا لهاد البياسه هذه؟ اولا غنحتاجوا واحد الطرف ديال الثوب. خديت الطرف ديال الثوب قطعته. غنحتاج للسنتيم اللي باري. كنحتاجو للخيط. دائما الخيط، اي بياسه غنخدموها كناخدو الخيط في اللون ديالها. اي بياسه غنديروا ليها لوغلي ولا غنخيطوها الماكينه، الخياطه ديال الماكينه ديال اليد كنديروا لوغلي. بالنسبه ليا كنديروا اللون ديالها. بالنسبه ليا انا غندير لكم لون مغاير باش يبانوا لكم الغرزات، لون احمر مغاير ديال الثوب. دائما كنحتاجوا المقص باش نقطعوا الخيط. هنايا غناخدو البياسه ديالنا، غناخدوها عبرت فيها، درت فيها واحد 35 سنتيم في الطول، وهنايا عندي 17.5 في العرض. كنقطعوها ونقدوها بحال هكا. اللي هو الغرزه اللي كنديروا للجلالب. فاش كنجيو نخيطوا الجلالب ديالنا، الجلالب من التحت ولا القفاطن ولا التكشيطه ولا المهم البياسه ديالنا، دائما كيكون عندنا واحد الطول في التحت زايد. كنطويوه. الطريقه باش كنطويوه اولا كاين حتى فاش كتكون عندك جلابه ولا شي جلابه ولا قفطان كتحلك الخياطه ديالو من التحت، ولا بغيتي تنقصيه ولا تزيديه، راه كتحلي هاد التنبيله وكتعاوديها غير راسك. ما تحتاجيش انك تقلبي على الخياط ولا على شي واحد اللي يديرها لك. غنوريكم طريقه سهله وصحيحه لهاد الغرزه هذه. اذا على بركه الله، دائما قبل ما نبداو البياسه ديالنا انا كنفضل انكم تحاولوا ديروا التنبيله ديالكم. اول مره غتخيطي ديري يا اختي التنبيله ديالك. باش ندير لوغلي كنحدد اولا الطول ديال البياسه ديالي، مثلا الجلابه كنحدد الطول ديالها، كنطويها على هكا. كنطوي الطول ديالي، ها هو الطول ديالي هو هذا. كنعبرو كنحددو بشي ستيلو ولا شي حاجه. وكنحاول من الافضل الاخوات المبتدئات، من الافضل انك ديري دائما التنبيله، دوزي التنبيله بحال هكا كلشي من التحت باش تجيك الخدمه ساهله، باش لوغلي يجيك سهل. كتقدي بعدا كتشدي بالفنيت، تقدي بحال هكا وتشدي هنايا بالفنيت. انا غنشد لكم بلي باري، كتشدي بلي باري ولا بالفنيت كديري بحال هكا. كنحددوا الطول ديالنا. يمكن ليك انك ديري ليها بحال هكا غير بلي باري وتجربيها حتى تلقاي الطول ديالها هو هذاك كما بغيتي. عاد كندوزو التنبيله على هذه الحاشيه. هذه قضيه باش كتجينا ساهله للمبتدئات. اما اللي ديجا كتخيط وعارفه كيفاش، راه ما تحتاجش هذه التنبيله هذه. كندوزو التنبيله هي تنبيله عريضه ماشي مشكل، حيت غتحل مازال. كنحيدو هادو ديالنا. الخطوه الثانيه كنتنيو واحد سنتيم 2 سنتيم على حسب شحال خلينا في الزياده. الا كان عندنا الثوب كتير كنحاولوا نطويوه هكا على النص. كان عندنا الثوب ما كتيرش بزاف، كان عندنا فيه غير 5 سنتيم ولا 6، كنحاولوا ندير ليه هكا يجينا هنايا ما يفوتش لينا 3 سنتيم. نحاولوا هذا العرض هذا اللي غنخليوه هنا ما يفوتش لينا 3 سنتيم باش ما تجيش غليظه عاوتاني وثقيله. الا جاب الله جات طويله بزاف نحاولوا نقصوا من الطول باش هاد التنيه اللي تنينا بركه 3 سنتيم هنا زائد واحد 2 سنتيم للداخل، راه 5 سنتيم هذيك. حتى الا جاب الله جاتك قصيره كتزيدي تحلي هاد 3 سنتيم وديري لوغلي لدوك 2 سنتيم. الله يجعل البركه. حيت الا كان عاوتاني اللي طويناه كتير راه غادي يشكل لينا مشكل. كنديرو هكا، كنشدو عاوتاني بحال هكا بالفنيت. ها هو بحال هكا. دائما اللي مبتدئه تحاول تعبر، دائما دير العبر ديالها، تحاول تعبر. هنايا ها هي النيشان جوج 3 سنتيم اللي عندي، تحاول تجيها كلها هنا 3 سنتيم. تحاول كلشي 3 سنتيم طويها بحال هكا ودير ليها الفنيت.
دائما نفس القضيه، تعاود تدوز التنبيله ديالها على هاد البلاصه اللي درت فيها الفنيت، دوزي كلشي التنبيله هنايا. عاد من بعد نجيو نبداو لوغلي ديالنا. كنحتاجو لشي مخده، نهزو شي مخده ولا شي بياسه، شي حاجه ثقيله بحال هكا فاش نشدو باش نحكمو نخدمو مزيان. كنشدوه هكا بشي فنيته وكنبداو من القنت ديال البياسه، من بلاصه الخياطه. الا كانت جلابه ولا شي قفطان راه كتبداي من الخياطه ديالها. كنجيو هكا كندخلو شويه، كنهزو شويه في الثوب وكنهزو شويه في هاد الثنيه هادي، الثوب اللي متني. كنجبدو الخيط ديالنا بحال هكا، كنبقاو غاديين كنحاولوا نهزو شويه من هنا لانه غيبان لينا من برا. نحاولوا نهزوها شويه باش ما يبانش لينا، ونهزو شويه من هاد الثوب اللي طويناه. شفتوا وحنا غاديين الا درنا هكا راه ما غتبانش لينا. شفتوا كنبقاو غاديين هكا، ساهل جدا، طريقه ساهله دغيا دوزي البياسه ديالك نتوما. كنتمنى تكون باينه لكم. كنشدو شويه من التحت شويه من الفوق، وحنا غاديين دائما شويه من التحت شويه من الفوق بحال هكا. هانتوما باش كديروا لها هكا، ما معيقاش الخياطه. وحتى هنا شفتوا شحال كيبان؟ شفتوا راه كيبان واحد شويه. الا كان اللون ديال الثوب راه ما غيبانش كاع واش خيطنا. غنبقى هكا مكمله تنسالي البياسه ديالي. ها هي البياسه ديالنا البنات من بعد ما ساليناها. ها هي راه ما كتبانش، الا كاع كان اللون ديال الثوب راه ما كيبانش نهائيا. من بعد ما كنساليو كندخلو البره بحال هكا، كنلويو على الخيط على البره واحد جوج ولا ثلاثه د المرات. كنديرو بحال عقده. ها هي نتوما شفتوا. وكنحاولوا ندخلو في هذه الحاشيه هذه، نخليو شويه الخيط باش الا تقطع ما يتحلش لينا دغيا. هانتوما كندخلو واحد شويه في الداخل، كندخلو وكنقطعو. واللي بغات دير بياسه تكون صحيحه التنبيله ديالها لوغلي ديالها، تحاول دير الخيط على جوج. هانتوما هنا كيبان شفتوا بالنسبه بان هكا، حيت انا هاد الخيط دايره لون مغايره. اما الا كانت الثوب اللون ديالو راه ما كيبانش كاع واش خيطتي. اذا هذه هي الغرزه الاولى ديالنا اللي هي لوغلي. هذه من بعد راه كنديروا ليها غير هكا هانتوما صافي وكتحيد. ها هي سالينا هذه. ندوزو الغرزه الثانيه. الغرزه الثانيه قلنا اللي هي غرزه الخياطه بالماكينه. غنوريكم كيفاش كتكون عندنا. هذه كنديروها في الخياطه، البياساج، القميجه، البيجامه، اي حاجه، الصايه، اي حاجه كتكون فيها هاد الخياطه. فاش كنخيطوها من الجناب غادي نهز انا البياسه ديالي. نعبر هنايا 4 سنتيم، نطرسيها هكا 4 سنتيم. ها هي كنقطع هاد البلاصه باش نخدم معكم فيه غرزه الخياطه. نتوما حاولوا تسطروا بالمسطره باش يجيكم السطر هو هذاك. ها حنا قطعنا دابا هاد 4 سنتيم. هادي غادي نهزو هاد البياسه ونجمعوا هاد الجنب مع هاد الجنب، ها هو يجيو مقادين، يجيونا مقادين دائما. باش ما نديروش شي غلط كنشدوه هكا بالفنيت، كنقدوهم ونقادوه كلشي هكا بالفنيت. نديرو عاوتاني التنبيله ديالنا باش ما نلقاوش المشكل فاش نكونوا كنديروا الخياطه د الماكينه
ندوزو التنبيله ديالنا بحال هكا على هذا الراس، نخليو واحد شويه وندوزو التنبيله ديالنا، تنبيله عريضه ماشي مشكل. احنا درنا التنبيله ديالنا ونقطعوا الخيط. ها هي البياسه ديالنا درناها بحال هكا. نحاولوا عاوتاني نخليو 1 سنتيم، دائما سنتيم اللي كنخليو ديال الخياطه، السنتيم اللي كنخليو في الخياطه فاش كنعبروا الثوب والفصل فاش كنبغيو نفصلوا، دائما كنديروا حساب 1 سنتيم د الخياطه. هو هذا، ها هو شفتوا، نديرو هنايا هكا، نخليو كلشي سنتيم. حددت داك السنتيم ديالي، حنا سطرنا السنتيم ديالنا ها هو باش نمشيو عليه بالخياطه. شفتوا سطرت السنتيم ديالي. دابا غناخد الخيط ديالي، ناخد هذا درتو على 2، كنديرو على 2 الخيط باش تجينا الخياطه ديالنا مدفونه ومزيره مزيان، ما عمرها تقطع. كنجيو كنشدو دائما هنا هذا القنط فشي حاجه فشي مخده، وكنقولوا بسم الله، كنديرو هكا، كنجيو كنبقاو نرجعو نتوما، كنزيدو واحد شويه لقدام، شفتوا، وكنرجعو لحدا الغرزه اللي كنا فيها، كنرجعو ليها نفوتوها عاوتاني شويه، ها كنرجعو عاوتاني نفس البلاصه اللي دخلنا فيه، كنعاودو ندخلو فيه، كنديرو غرزه ملاصقه في غرزه. هانتوما نحاول الا درت نفس العبر راه كتبان بحال ديال الماكينه، تكون بحال ديال الماكينه. اذا هنا حتى هي البياسه ديالنا ساليناها، ها هي شفتوا كيفاش كتجي الغرزه ديالها بحال الماكينه، واخا انا حيت زربت فيها ما قديتهاش مزيان. الجهه الاخرى شفتوا كيفاش كتكون بحال ديك غرزه الساق اللي كنا درنا. اذا هذه هي الغرزه ديال الماكينه ديالنا. غنحل هاد التنبيله هذه، ها هي، من بعد كيفاش كتكون كتبقى هكا، كنحلوها بحال هكا، حيت الخياطه كيفاش كتكون في الجناب ديال القوامش تكون بحال هكا، هي خصها تكون هكا محلوله. شفتوا، من بعد ما كتخدم الخدمه كنقلبوها بحال كتقلب بحال هكا وكتصلح. هانتوما في هاد الجهه كيبان حتى ما باين والو، ها شفتوها متقونه ومسدوده بحال الا تخدمات بالماكينه. شفتوها، واخا تحليها هكا، واخا تبغي تحلها ها خيطه بحال الماكينه. دابا غنوريكم هنايا السرجي باليد، هنايا غنوريكم السرجي باليد، وغنوريكم 2 ديال الطرق. غنوريكم واحد الطريقه في هاد الجهه، وحده في هاد الجهه. ديك الساعه نتوما كتختاروا فيهم اللي بغيتو. في هاد الجهه غنوريكم الطريقه الاولى، الطريقه الاولى اللي هي ساهله، كتجي ساهله جدا. كنديروا بحال هكا، كنحاولوا نقادوا البره ديالنا. السرجي هذا لاش كيصلح باش ان الثوب ما يتسربش. فاش كتخيط البياسه ديالك الثوب، هذا الثوب هذا ما يبقاش يتسربوا فيه الخيوط، خاصه بعد الثوب كيكونوا بزاف كيتسربوا دغيا. هذه سهله، كتبقى غير الدور، غير تجي من هذه الجهه لهذه الجهه. هانتوما كنديروا غير هكا، نحاولوا هاد الغرزه تجينا موقفه الفوق هكا. جات في الجنب شويه صعيبه. هانتوما كنكحز واحد شويه، واحد نص سنتيم، كنعاود ندير نفس الطريقه. شفتوا، كنحاول نخليه هكا محلول، ما نطويش،
ما يبقاش مطوي. هانتوما كنكحز عاوتاني واحد شويه، كنجر الخيط ديالي. يمكن لكم تخليو الخيط غير على واحد، هانتوما شفتوا، غير باش نشدو هاد البلاصه هادي ما تنتفش لينا. هانتوما سالينا هاد الجهه هادي، كنحاول هنايا كنجي كنحاول نثقف في الخيط ديالي، كندير ليه بحال هكا، كندور ليه دائما الخيط. سمحوا لي صحاب لي واش كيبان لكم، كنهز الخيط ديالي كندخل واحد شويه وكندور ليه الخيط جوج مرات، وكنحاول ندير العقده ديالي صافي، وكنقطع الخيط ديالي. دابا ندوزو للجهه الاخرى، غادي ندير لكم فيه الطريقه الثانيه ديال السوجي، دائما باليد. كنجيو لهنا كنحلو الخياطه ديالنا، كنشدو هنايا. غندير لكم ديك الغرزه ياك ديال الخياطه، ديك الغرزه ديال العماره اللي درنا في البياسه الاولى هي اللي غنديرو هنايا. هانتوما كيفاش كنا كنديرو ليه، كنديرو هكا، كنديرو الخيط، هذا الخيط هذا كيبقى مور البرا. اذا ها هي البياسه ديالنا الاخوات، شفتوها كيفاش كتجي هكا، كتجي الخياطه ديال القميجه. كنديروا الخياطه ديال الماكينه لهاد السنتيم هذا، هاد السنتيم كيتحل كيدار ليه ستورجي وكيتبلانشا بحال هكا بالمصلوح، فاش كتلبسي الحاجه ما كيبانش من اللور ديالها مخنشه ولا معوجه، كتجي بحال هكا مقاده. راه الا طليتو على القوامج ولا على السراول ولا راه كتلقاوه بحال هكا كيكون فيهم السورجي هنايا وهنا، وكتبقى هكا محلوله. هذه هي الغرزه ديالنا. نكتفيو اليوم بهاد جوج الغرز هادو،
بقاو لينا جوجات ان شاء الله حتى الحصه المقبله ونكملهم معكم باش ما يجيش الفيديو طويل. كنتمنى ان هاد الحصه هذه تكون عجبتكم وتطبقوها، وكنتمنى منكم فضلا وليس امرا ديروا ابوني للقناه ديالي وتفعلوا الجرس وديروا جيم وكومونتير وتبارطاجيو مع صحاباتكم والاقارب ديالكم. وشكرا لكم بزاف، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.